أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي